السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا مكشخين واحنا متابعين واحلى جمعية في العالم هي الترجي الرياضي التونسي. لكن قبل نبدا الفيديو ارجوكم دعم جيم بارتاج وابوني في كشين توب وماكس بارتاج خلي الفيديو يوصل وفعلوا كل جرس بيوصلكم كل جديد. اليوم باش نحكيو على التشكيلة للترجي التونسي، التشكيلة المتوقعة امام النجم الساحلي والتشكيلة المثالية بنسبة كبيرة. بالنسبة في حراسة المرمى امان الله مميش على مستوى دفاع باش نلقاو بنسبة كبيرة رائد الشيخاوي وجنبه الصحراوي، وايضا على الجهة اليمين باش نلقاو ظهير أيمن باش نلقاو محمد بن علي، وأيضا كظهير أيسر باش نلقاو الليفي اللي هما حاضرين بنسبة كبيرة، وأيضا باش نلقاو قدامهم كاستيو كوسط ميدان دفاعي وارتكاز، وباش نلقاو في الميليو الحاج محمود على الشير اليسار، وباش نلقاو معاه حمزة رفيعة في تنشيط اللعب، وأيضا كمليو اوفونسيف كارولايور للترجي الرياضي التونسي. زاد كيف باش نلقاو على الجهة اليمنى كجناح أيمن باش نلقاو عماد فراج، على الجهة اليسار كجناح أيسر باش نلقاو يوسف بشة اللي عنده إمكانيات كبيرة زادة، وأيضا باش نلقاو دانهو بالنسبة لي أنا من أحسن اللاعبين موجودين ويتحرك كما يلزم في كرأس حربة، معناها بروفيل ممتاز جدا ومهاجم ممتاز ومهاجم يقلق أي مدافعين، مع وجود البلايلي مع وجود وحركات دانهو باش نشوفوا أداء ممتاز. بالنسبة لي أنا على بنك البدلاء ان شاء الله باش نلقاو بنسبه كبيره، باش نلقاو البلايلي وباش نلقاو ريبيرو وباش نلقاو بنك ثري ان شاء الله، وايضا مع المداوي مع ارقم الطبوبي مع عدة لاعبين ممتازين نجم يقدموا اضافه كبيره للترجي التونسي. لكن قبل هذا الكل زاد كيف العقوبات اللي للترجي التونسي اللي تثبت معناها باش نخسروا حمزه الجلاصي وايضا باش شهاب الجبالي بسبب الانذار الثالث. العقوبات التالية حتى كانوا فات البطولة، معناها فالبطولة هذه الاستثنائية ذي البطولة التونسية معناها تقعد معناها تتالي، معناها نقولوا احنا العقوبات تقعد معناها تتبع فيك الموسم الجديد حتى كملت الموسم القديم وصاي معناها انتهى الموسم الفارط، لا تقعد العقوبة تتبع فيك الموسم الجديد، وهذا مش مقبول ومش معقول. معناها نورمالمون المفروض كي فات البطولة الموسم الفارط تنتهي العقوبات ونبداو في الجديد، معناها ما نقعدوش نجمروا في البيت. لكن فالبطولة ذي التونسية ذاك هو الموجود، ذاك هو البطولة التونسية لكرة القدم، الله غالب فهمتني. بالنسبة لي أنا الترجي التونسي شارد قدم مقابلة كبيرة، مقابلة استثنائية في حراسة المرمى، فما المعوضين، فما منتصر الصيد اللي عنده إمكانيات كبيرة، وأيضا فما جد الجبري، وفما أيضا الحارس بشير بن سعيد اللي ممتاز جدا واللي عنده خبرة إفريقية وينجم يقدم إضافة كبيرة للترجي التونسي. بالنسبة لي أنا نفتح قوس على دانهو. بالنسبة لدانهو ملاعبي ممتاز جدا، لو أنت ما جبتش ملاعبي كاليبر في القيمة هذيك وعنده إمكانيات كبيرة وملاعبي هداف مهاجم هداف، معناها التفريط في دانهو ماهوش مقبول، حتى لو كان معناها نقولوا احنا في أسعار خيالية باش تبيعه ولا كذا، لكن هذا مش مقبول ومش معقول. مصلحة الترجي التونسي قبل الفلوس قبل كل شيء. معناها بالنسبة لي أنا المشروع الرياضي نتاعي قبل كل شيء، قبل الفلوس قبل كل شيء. لو أنت ما جبتش ملاعبي كاليبر في الكاليتي نتاع دانهو ويتحرك وهداف وعنده إمكانيات كبيرة، لو ما جبتش انت في القيمه هذيك ما غير معنى ما تقولي حازم مستوري. حازم مستوري جبناه باش يكون معوض مع دانهو ومع ايضا الجبري. لو انت معناها باش تجيب معناها حازم المستوري وباش تخلي على دانهو، هذا مش مقبول، على خاطر دانهو ملاعبي ينجم يتفارع به في الافريق، بينما حازم المستوري ينجم يعاون لكن ماهوش ملاعبي اللي باش تفارع به في الافريق. هذا بالنسبه لي انا ونظرتي انا للفريق كله، نظرتي انا الفنيه. لكن بالنسبة لريجي كام هو يفعل ما يريد بالفريق، هذه نظرتي أنا معناها تخصني أنا. وأرجو منكم الدعم بجيم بارتاج أو بوني في كشان يوتيوب. احنا متابعين، إلى اللقاء.